اهلا اختي العزيزه، مرحبا. سمحي لي تعطلت عليك. المهم انا غنشارك معكم كيفاش كنصايب الحجبان دياولي. المهم هادو راهم حجبان. كنحتاجو لهذا، انا كندير هذا Tattoo Brown ديال Maybelline، تيبقى نهار كامل زوين بزاف البنات، وخا تقيسيه بالماء كيبقى. وهذا ديال Essence اللي كيوقفوا بحال هكا بهذا. المهم غادي تشوفي الطريقة، وهذه كتجي مع ال Maybelline Brown الشويته ديالو. اول حاجة غادا ناخذ الجل بحال هكا، غناخذ الجل بحال هكا وغاديه نحاول هذيك الشويته نقيمقمها تقيمقم اختي. ملي غادي ناخذها بحال هكا غادي ندير بحال هكا، شفتي كتولي رقيقه. ولكن اول حاجة كنمشطو الحجبان. غادي ناخذ واحد المراية لان التليفون انا ما كافينيش واقيلا باش تراسي حجباني. يلا اول حاجة غادي نبدا من هنايا هكا، غادي ندير واحد الخطيط هكا ومن الفوق باش نحدد الحاجب ديالي بحال هكا، شفتي. وهذا الخطيط هذا شوفي انا هذا الشعر هذا ما غاداش نستعملو غادي نخرج، لان غنوريك الطريقة اللي كنت انا دايرة في الفيديو داك النهار. غادي نخرج بحال هكذا، شفتي. من بعد غادي نقاد هاد الجهة هادي مع هادي بحال هكا، وغادي نعمر هكا. غادي نبداو نعمرو في الفراغات على هذا الشكل هذا. دا زوين هاد الجل البنات، وكيبقى نهار كامل، غير هو راه تيثبت لينا هاد الشعيرات اللي عندنا في الحواجب بحال هكا باش تبان في العين مجبده. ملي كنخرجوا بحال هكا انا ما كنحيدش هذه، لان باش يعني تكوني في الدار اختي ما دايرة حتى شي حاجة ما تبانيش نويتفه تبان عندك الحجبان. غادي ناخذ الجل بنفس الطريقة وغادي نبدا نرسم هنايا بحال هكا. كنتمنى يقدني الوقت، شفتي صافي. وكتبداي تعمري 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 تعمري. من بعد كتاخدي هاد الشويته وغتدمجي هاد الخطيط اللي درنا لتحت وهاد الخطوطه حتى هما دمجيهم بحال ما هكا على هاد الشكل هذا. صافي كتحاولي من القدام تدمجيهم مزيان. كنجيب هذا ديال Essence كيف ما قلت لك، هاد الشعيرات هادو يا اما كديري ليهم concealer باش ما يبانوش، يا اما كتهزيهم بهذا. انا كنهزهم غير بهذا على هاد الشكل هذا، كنلصقهم صافي على هاد الشكل.